هذا المكان. وصراحة قبل ما نيجي هون كان عنا خوف وتردد، لأنه أول مرة كانت رح نسكن بآرفي بارك، أو بالأحرى أول مرة رح نسكن بآرفي بشكل عام، بيت غير تقليدي. بس بعد شهر نقدر نحكي، بعد ما قضينا شهر كامل هون، نقدر نقول إنه جد من أروع التجارب اللي مرت علينا. وجد عاجز علينا إنه رح نطلع. جد أنا حاسة إنه يعني حاسة بزعل كأني رح أرحل من بيتي. أنت كمان عاز عليك. أنا عاز علي، حاسة إنه جد زي كأني راحلة من بيتي. أكيد تجربة حلوة، وناس تعرفنا عليهم انبسطنا معاهم، وهيك الواحد حس حاله بفترة كتير قليلة إنه هو بنتمي للمكان اللي هو فيه، مع إنه ما بعرفش حدا. يعني هون صراحة الناس جايين من ولايات مختلفة ومن خلفيات مختلفة. في ناس جايين متقاعدين وبدهم يلفوا الولايات، فبيلاقوا آرفي باركس بصفوا فيها. وفي ناس جايين يلاقوا أراضي أو بيوت بتنسي، فبيجوا يصفوا بالآرفي بارك. في ناس أصلاً ساكنين هون، يعني بيكون طبيعي فول تايمرز، بيكون شغلهم مثلاً بتطلب سفر، أو إنهم قرروا إنهم يعيشوا هون ويستقروا هون. في ناس عم بيعيشوا بالآرفيات هون لأنه أرخص لهم، بدل ما يكون عنده بيت وبدفع عليه ضرائب ومورجج ورانينج كوست، التكاليف تبعت البيت، بيشتري آرفي 20-30 ألف وبدفع عليه 500 هون بالشهر، مي وكهرباء انكلودد، يعني تكلفة ولا إشي، مقبولة. بالنسبة للكوست تبع إنه الواحد يعيش في بيت هون بالنسبة له. احنا فيها اليوم صار لازم نطلع من الآرفي بارك، لازم نكون أقرب للأرض اللي اشتريناها. راح نروح هلا على آرفي بارك تاني. الأرض اللي احنا أخذناها بعيدة عن المكان اللي احنا فيه الآن تقريبا ساعة ونص، فعم بضيع اليوم ساعة ونص رايح وساعة ونص راجع. عشان نقدر نشتغل وننجز لازم نكون قراب. فبس الآرفي بارك هداك كمان لطيف، إن شاء الله يكونوا الناس اللي فيه لطيفين زي اللي هون. رايحين نستكشف نحن إن شاء الله نكون. يلا نضبضب ونسكر. يلا نضبضب. How it sways in the sun, keeping our stories in its motion, lies the truth about us. Well, on your way out, I'd like you to stop and video a picture of the cabin on the way by, and let the folks back home know that America is the same across the world. There's good people and bad. There's guitar players. Yeah. Once again, to the family back home, I'd like to say that we had a wonderful time with this lovely couple. Thank you. And their bug collecting child. Yeah. All right. Now. Send me a songs of tomorrow. Dying to know it all. Stories of joy and of sorrow. خربطنا بالطريق، فاضطرينا نلف، وجوجل ودتنا على شارع هيك فرعي جوا، طبعا بروبرتي خاصة لعالم، قاعدين عم نزعج البقرات. مش عاجبين الوضع ابدا، طولي بالك. فبدنا نحاول نرجع نطلع الآرفي على الشارع الرئيسي. Goodbye.
See the trees grow, they were here long before. They're keeping our stories, and when we're older, they will still stand tall. Things time will tell. We might never know. الار في بارك الجديد لحد الآن لطيف، فيه مرافق خدمات جميلة. طبعا فيه كمان ناس تيجي بتخيم مثل هيك، وفي المهم يعني نلاقي الحشرات اللي بده اياهم. شو هاي؟ اوه I think ليش تخليها على ايدك ماما؟ That's nice. Look at that. It's a monarch moth. صاحب المكان هاد كان عم بدور على بيت، وكان عم بدور على أرض عشان يشتريها وبده مساحة كبيرة يكون معاها. فإجا لقى هذا المكان في عليه بيت وفي معاه دنومات كتير. اشتراه وسكن بجزء منه، والجزء الثاني عمله RV بارك. بصحى الصبح من بيته بكزر على المكتب اللي عامله لإله وبقعد بتسلى، ولا أحلى من هيك، وعايش بالطبيعة بمكان جميل كتير. اليوم موعد المسح تبع الأرض، مسحين هيهم جوا عشان يحددوا الحدود تبعت الأرض، حطوا الماركرز. أنا جاي وجايب معاي التشين سو عشان إذا بدي أقصقص شوي. الأراضي هون بتكون مفروزة بس الحدود تبعتها مش معروفة، فلازم الواحد يجيب مساح عشان يحط له الماركرز تبعت الأرض، يعرف وين بدايتها وين نهايتها. هيهم حاطين أول مارك، بدي أروح أشوفها. غابة Welcome to the jungle. طبعا قبل شوي شفت غزال بكزدر، يعني الواحد كأنه عايش في الغابة رسمي. وبيحكوا إنه هون في بوب كاتس اللي هم بتكون بسة كبيرة، مش مفهوم هي أسد ولا هي نمر، بس بتكون شرسة. شوفوا هالشجرة ما أحلاها، ضاربة كوع. How is it going? It's going pretty good. Did you reach to the end of the property yet? Not yet. Still going. We got about 500 more feet. هذا الجزء من الأرض هون أول مرة بفوت عليه، أصلا ما كنت أعرف إنه هون إنه في تكملة للأرض، بس مع السيرفي بلشت أكتر تبين. شو بده يفضيها ما بعرف كيف بدها تتفضى. يعني بدها شغل بلاوي. واليوم بالأرض عم بستنى قاعد زلمة من شركة اللي بيعملوا فورستري مالتشنج بسموها. بيجوا معاهم ماشينة كبيرة وبكون في قدام مطحنة ضخمة، وبتصير تفوت تاكل الشجر كلياته، بتفتفته، بيعملوا له جرايندينج. هون كل شيء بياخد وقت عندهم، الناس مشغولة، ما في حدا بيجيك بسرعة. هذا الاشي اللي احنا متعودين عليه مش متوفر هون. يعني في ناس حكيت معاهم تليفون لسه بدهم 3 أسابيع أو 4 أسابيع بس عشان يجوا يطلعوا على الأرض وشو طبيعة الشغل اللي بدهم يعملوه. وهاي الزلمة وصل.
اجا الزلمة طبعا طلع على الأرض وطلع على الشغل، لسه بده كمان أسبوع عشان يجي يبلش الشغل. يعني وقتنا كتير عم بضيع وإحنا عم نستنى إشي تبعون مساحة الأرض وإشي تبعون في السبتك بيرمت عشان نقدر نحفر. لسه بدهم يستنونا لحد ما ننظف الأرض بعدين يجوا يعملوه. وطلبوا منا كمان إشي اسمه سويل تيست أو سويل ماب، بيعملوا تيست لطبيعة التراب عشان يشوفوا إذا بزبط يركب فيها سبتك ولا لا. احكي لنا عن جيراننا المينونايتس والآمش. حسب ما فهمت إنهم هم فصيلة أو يعني بيقربوا للآمش أو جايين من نفس الأصول. هلا الآمش أصولهم حسب ما أنا فهمت إنه جايين من ألمانيا. بإحدى الحروب هربوا من ألمانيا وإجوا لهون. هدول الآمش بيآمنوا بطريقة معينة بالحياة وغريبة شوي. مثلا كهرباء ما بيستعملوا، تليفونات ما بيستعملوا، سيارات ما بيستعملوا. يعني عايشين الحياة تبعتهم بطريقة بدائية جدا، وكلياتهم بتلاقيهم هم شغلتين أو ثلاثة اللي بيشتغلوا فيهم، يا ببناء الخشب أو بتلاقيهم بيشتغلوا بالمتل بالحام وتفصيل الحديد. والشغلة الأخيرة هي شغلة الزراعة، بيزرعوا منتجات وبيبيعوها. فإحنا لما إجينا هون على المنطقة كلهم حكوا لنا روحوا اشتروا من المينونايتس، ما فهمنا شو. طلعوا عبارة عن شوبس صغيرة، إن شاء الله نقدر نصور لكم إياها تشوفوها. شوبس صغيرة، وشو بلقطوا اليوم بحطوا على رفوف وبيبيعوا. أسعارهم أعلى شوي من المحلات الثانية أو من البيج بوكس ستور زي وول مارت مثلا، بس البضاعة تبعتهم اللي بياكلوا منه ببيعوه بحطوه على الرف. دخلنا على الأرض. اليوم بدنا نعلم الشجر اللي بدنا نشيله أو شجر اللي بدنا نخليه، عشان يوم الأربعاء رح يجي شخص مع المالتشر ونعمل درايف واي. هيك نشيك عليها كمان عشان كل ما بنيجي على الأرض عم نكون مبسوطين، فقلنا بنيجي ونشيك عليها. Stories of joy and of sorrow. I'm dying to